حيا وسهلا. يا حيا وسهلا. أنا أسعد عبد الله. خير. أخباركم؟ الحمد لله. عساكم طيبين؟ سمعنا قصيدة الحياة عبد الله بن أحمد المحضار قال حديث. ما شاء الله. رزق علينا إن شاء الله. قصيدة جميلة وأبرع فيها المحضار. ونسمعها هذه. جنب. يا وارد البحر الذي فيه الدرر توجد، أورد فهذا بحر عابد القادر بن أحمد، سليل بيت المجد ذاك الأصل والمحتاد، وخليفة الأجداد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. كم كنت أتمنى أشاهد منه ذا المشهد، لي فيه أنوار النبي والآل تتوقد، وفيه كم من ويهل الأولياء تعقاد، وتقام به الأعياد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. وفيه أسرار المهاجر والفقيه الجد، وأولاده السقاف والمحضار حامل حاد، وفيه أسرار المهاجر والفقيه الجد، وأولاده السقاف والمحضار حامل حاد، والشيخ أبو بكر الذي فيض العطا يمتاد، منه إلى الأولاد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. هم اللي اعتنوا به في الصغر من ساعة المولد، وأعطوه من أسرارهم ما يطلبوا وزياد، وعليه يتعنى بنا في اليوم ذا والغاد، يقسم لنا في الزاد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. هم اللي اعتنوا به في الصغر من ساعة المولد، وأعطوه من أسرارهم ما يطلبوا وزياد، وعليه يتعنى بنا في اليوم ذا والغاد، يقسم لنا في الزاد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عوام. هم قدوتي وعقيدتي والسول والمقصد، كف الأياديهم دواما عبر هذه الياد، واستشعر ان الجمع تم كله في المفراد، بالنص والاسناد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. دركاشوني فوق جرف يكاد ان ينهد، لما يجرونه له ما بيجر حاد، حاشا تحيلوني لا سعدون أو مسعاد، ما منهن انقاد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. يا مفرد أيامك وتاج العصر يا أوحد، من شاهد أنوارك وحسنك قال ما لك ناد، من بعد أسلافك لنا فيك الغنى والساد، والله لنا بك جاد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. ما حد لنا من غيركم يا سيدي، ما حد يأخذ بأيدينا إذا حامل بلا واشتاد، ما حد لنا من غيركم يا سيدي، ما حد يأخذ بأيدينا إذا حامل بلا واشتاد، لكم شفاعة عند رب العرش ما ترتاد، تقرب الأبعاد عاد اللي قام بيننا يا راد يا عواد. متى أشوفك في تريم الخير تتهجد، وتمد في سفح الطويلة لبساطة
في سفح الطويلة لبساطك ماد، وفي حريضة والقويرة تنعش المقعاد، واستقبلك بسعادة عاد اللقاء ما بيننا يا راد يا الله. الله يحقق الأماني علني أسعد، الله يحقق الأماني علني أسعد، بالقرب من أهلي فقد طال الجفا والصاد، عدني إليهم يا صمد في العود لي أحمد، والشوق عندي زاد عاد اللقاء ما بيننا يا راد يا عواد. والختم صلوا على النبي الهادي محمد، والختم صلوا